البنات السلام عليكم. غادي نقدم لكم هاد التطبيقات اللي هما حقيقيين، راني جربتهم دوزت الربح ديالهم دغيا، داز ليا دخل ليا الجيميل بالسرعة مباشرة، نيت غير حولتهم ودخلوا ليا مباشرة، راه الربح ديالهم حقيقي. بالنسبة للتطبيقه وحده كتاخدي منها الارباح كيكونوا قلال، ولكن ديما يوميا كتاخدي منهم الارباح. ولكن اللي قادر ي télécharger هاد التطبيقات ديالو كاملين وكيدخل فيهم بنفس الجيميل، ما يكونش ديال القناة اللي عندها القناة، الجيميل عادي، وكيتجمعوا الارباح كيكونوا ما شاء الله الارباح. كل تطبيقه لعبتي منها حتى تسد، كيتسدوا شي 6 ديال السوايع ولا هكاك، ومن بعد عاود تاني كيتفتحوا. المهم اللي قدر ي télécharger هم كيتجمعوا الارباح كاملين في نفس الجيميل، وكيكون خير وبركة ما شاء الله. المهم الارباح حقيقي، راني متاكدة وكنهضر بكل ثقة، حيت انا مجرباهم راه زوينين بزاف، وبغيت نشاركهم معكم. اللي بغى يلعب ويونس راسو ويجمع الفلوس. المهم بزاف ديال التطبيقات كاينين فيها. ها هي وحده، ها هي دابا وحده كتلعب وكتاخد الارباح وكتفرج في الاشهارات، كتلعب وكتفرج في الاشهارات وكتاخد الارباح. ها هي التطبيقه الثانية، غدوز وغادي تخرج عاوتاني وحده اخرى. ها هي الثالثة، نشوف شحال ديال التطبيقات كاينين فيها، وكلهم كتدخل بيهم، كتدخل بنفس الجيميل وكتجمعوا الارباح. ها هي ما عقلتش الرابعة واقيلا، ها هي الرابعة. ها هي الخامسة. ها هي السادسة. ها هي السبعة. ها هي الثامنة. راني وصلت الاولى اللي بديت فيها. المهم هاد التطبيقات واخا انت ما ربحتيش في اللعبة كتلعب، واخا انت ما ربحتيش في اللعبة ولا انت ما ربحتيش في اللعبة، راه كتاخدي الفلوس ديالك، كتشدي الفلوس ديالك، كيوصلوا لك الفلوس ديالك واخا ما نجحتيش في اللعبة. داكشي اللي غادي يخرج لك ديال الكوينزات كيخرجوا لك. المهم هادشي اللي كان، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وراني وريت لكم في بزاف ديال الفيديوهات الطريقة ديال الخدمة ديالهم. انا télécharg يت واقيلا شي خمسة ولا 6، ما عقلتش واش 5 ولا 6 اللي عندي، ودخلت بهم بنفس الجيميل، وهما الارباح اللي جمعت لحد الان ومازال كنجمع. راني درت تجربه حتى لقيتها حقيقية، لقيت الفلوس ديالها حقيقيين وخدمه فيها مزيانه وصافي. télécharg يت فيها بزاف، غير كما قلت لكم ما عقلتش واش 5 ولا 6 ديال التطبيقات، وكنخدم بهم ودخلت بهم بنفس الجيميل وصافي. مرة كنخدم مرة كنخليهم، الا كنت عييت شوية في الخدمة كنجلس وكان كنلعب وكنونس راسي وكننسى الهموم ديال الدنيا، وعاوتاني كنربح الارباح ديالي. المهم هادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. الى عجبكم ما تنساونيش بال j'aime وخليو لي شي تعليق. اللي بغات شي تطبيقات ما عرفتش الطريقة ديال الخدمة ديالها تخلي لي في التعليق وانا غادي نوري لها كدير ان شاء الله. المهم هادشي زوين، ولكن هادشي كيخدم بالويفي ولا ال connexion، ماشي illimité. يلا غادي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.